ليش يا مقموع؟ انا ادور عليك وانت مزروع هنا صار لك 10 ساعات وانت مقابل هذا، ما تقول لي شو تسوي؟ حجية، هذا شغل الفيسبوك. فيسبوك؟ فيسبوك شنو؟ قراية كتابة؟ هم قراية وهم كتابة حجية، هذا للتواصل ويا الناس. يا ناس ولك؟ ناس من كل العالم. ما فهمت شنو ناس من كل العالم؟ يعني أتعارف على أصدقاء عرب وأجانب. أجانب؟ يعني مو من عشيرتنا؟ مو بس مو من عشيرتنا، حتى مو من بلدنا. عزل عزاك يا مقموع، والله صاير اللوتي واشوفك نابت هنا، والله لو أزقيك كان طلعت بيك أوراق. قابل أنا شجرة حجية، تعالي أسوي لك حساب وراح تشوفين شلون تنسين روحك. شنو يعني حساب؟ ونك يا كافر، الحساب عند الله. مو حساب الآخرة حجية، أنت وين رحتي؟ أنا أقصد حساب فيسبوك، يعني أسوي لك اشتراك وصفحة بالفيس. ببلاش لو بفلوس؟ لا تخافين، كله ببلاش، وراح تجيك الأخبار وانت قاعدة هنا. والله بس لا تقشمر علي. زين سوي لي اشتراك وخل أشوف. بس لازم حجية نختار لك اسم حلو. وأكو أحلى من حجية كشمشة؟ شنو حجية كشمشة؟ هذا أصلا يشرد الزواحف. وي يمه، أكو زواحف؟ إيه زواحف، بس مو ذيك تعرفينها. لعد شنو؟ من تقعدين هنا راح تعرفيهم. هسه قولي لي شو اسميك؟ بكيفك، شوف لك اسم بس كون خفيف. زين راح اسميك العين الساحرة. مو خوش اسم، ثقيل كلش. زين لعاد اسميك لا تتبعني مخطوبة. وش قالوا لك؟ ستوتة وتكتب عليها لا تتبعني مخطوبة؟ لعد شنو؟ كل هاي الأسامي ما عجبت. زين انت قولي لي شنو يا اسم؟ سميني وردة الصبح. قصدك وردة الصباح. إيه هذا خوش اسم، وخلي الهواية متابعة المسلسلات التركية والأفلام الهندية، وجواها خطين. ماشي حجية ماشي، ولو بالفيس ماكو خطوط، بس راح اخلي لك جواها خطين. زين ويمتى راح افتح الفيسبوك هذا؟ هسه من نخلص راح اعلمك شلون تستخدمين الفيسبوك. والله حلو يموت. ياه والله اشوفك حنيش انت قاعد على اللابتوب 24 ساعة. خل اشوف هذا شنو كاتب لي. يريد صورتي. لا عيوني لا، ما اراويك صورتي، بابا ما يقبل. شنو؟ تريد افتح كاميرا؟ لا عيوني، اخاف تشوفني ويغمى عليك.